السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شيخ ايكونوميست، مرحبا بكم في www.aminsarlah.com ومرحبا بكم في لاشين ديالي سور يوتيوب. في هاد لا فيديو غادي نحاول نحلوا المشكل اللي عندكم ديال لو سولد كوميرسيال، واش وقع شي شونجمون في لا بالونس دو بايمون، باسكو فرانشمون وصلوني 600 مليار ميساج على هاد القضيه هادي. بالنسبه للفيديو اللي كيديروا في يوتيوب سيرت كاينين دي زافور تيديرهم دي بروفيسور، مي جوست خاص الفو الي يعني جوسكو بو. الواحد يحاول يوصل لحاجه باش يقدر لي زيليف، لان ils sont fragiles en matière d'apprentissage en matière de la formation اللي كتكون عندهم. دونك خاص الواحد يوصل à 100% لافورماسيون تكون كلير، تكون فريمون كلير سان كونفوزيون. دونك في لا بالونس دو بايمون ملي تنبغيو ندويو على لا بالونس دو بايمون سورتو في لو سولد دو ترانزاكسيون كورونت، لو سولد دو ترانزاكسيون كورونت عندنا 3 سولد كنحسبوا بهم. كنشدو لو سولد ديال لي بيان، كنزيدو عليه لو سولد ديال لي سيرفيس، وكنزيدو عليه لو سولد ديال لي ريفوني. سيتادير كنشدو الديبي الكريدي، تنديرو الكريدي موان الديبي، سيتادير لي زيكسبورتاسيون موان لي زامبورتاسيون اون تيرم ديال لي بيان، اون تيرم ديال لي سيرفيس، اون تيرم ديال لي ريفوني بريمير اي سكوندير. دونك في الوطني اللي عطاوني لو سولد كوميرسيال، لو سولد كوميرسيال بوحدها سي توجور ديال لي بيان. كنعنيو بها بان لي زيكسبورتاسيون ديال لي بيان ناقص لي زامبورتاسيون ديال لي بيان. الا قالوا لك لو سولد كوميرسيال دو بيان اي سيرفيس، يعني راه كيركزوا لك على سولد كوميرسيال دو بيان اي سيرفيس. ما عمرك كيعطوكم لو سولد كوميرسيال بوحدها وما كيبينوش لكم بان ديال لو بيان اي لي سيرفيس. الا عطاكم لو سولد كوميرسيال بوحدها عرف راك ديال لي بيان. عطاك السولد كوميرسيال دو بيان اي سيرفيس، عرفوا راه خداو لو سولد ديال لي بيان وزادوا عليها لو سولد ديال لي سيرفيس. عاد كنزيدوا عليها لا بالونس دي ريفوني، لو سولد بلوتو لو سولد دي ريفوني بريمير اي سكوندير، c'est-à-dire que les revenus reçus moins les revenus versés. وكيعطيك ان سولد اللي كنزيدوا على هذاك لو سولد كوميرسيال. الا كان لو بيان سيرفيس راه ديجا دخلوا لي سيرفيس، والا كان لو سولد كوميرسيال بوحدها c'est-à-dire que ديال لي بيان. كنشد لو سولد كوميرسيال، كنزيد عليه لي سيرفيس، وكنزيد عليه لي ريفوني c'est-à-dire لي سولد، وكنقدر نحسب لا بالونس لو سولد ترانزاكسيون كورونت. علاش هاد لا كونفيزيون اللي كاينه في بيان ولا بيان اي سيرفيس؟ باسكو في القواعد ديال بروغرام البكالوريا وسورتو في الوطني كيكونوا دي كيسيون كي سون لي لبعضياتهم. مره كنخدم بلا بيان اي سيرفيس، مره كنخدم بلا بيان، باسكو كل قاعده ليش كتحتاج. ملي كندوي لك انا باغ اكزومبل على لو سولد كوميرسيال اللي كنخدموا به في لو بي اي بي، ملي كنبغيو نديروا لو كالكول ديال لو بي اي بي ما عمرك غتلقى لو سولد كوميرسيال بوحدها، كتلقى لو سولد كوميرسيال دو بيان اي دو سيرفيس. الا عطاكم باغ اكزومبل لي دوني، جو سي با ما عندي انا لي دوني هنايا، نعطيكم مثال انا باش تفهموني. جو سي با واش كيبان لكم هادشي، تسنى خصني ندور الكاميرا. الوغ هنا جو سي با واش كيبان لكم، مي بون جيسبر يكون كيبان لكم هنايا. هنا في لو كالكول ديال لو بي اي بي حنا تنعرفوا بان لو بي اي بي اش كيساوي بون لا دوموند انتيريور، c'est-à-dire دي سي اف زائد لانفستيسمون ناسيونال، وكنزيدوا عليها لو سولد كوميرسيال دو بيان اي سيرفيس. علاش؟ لان بلس اكس موان ام دو بيان اي دو سيرفيس. هنا لو سولد كوميرسيال اللي غيعطوك تحسبوه بلي زاغريغا فيه ديفيسيت كوميرسيال اون بيان اي سيرفيس. اون بيان اي سيرفيس c'est-à-dire خداو لي بيان اي لي سيرفيس، لان القاعده اللي كنخدموا بها في البي اي بي ما كناخذوش لي بيان بوحدهم، كناخذوا لي بيان اي لي سيرفيس. وهنا عطينا لو ديفيسيت كوميرسيال c'est-à-dire que x moins m c'est un solde qui est négatif 104,54 شنو عندنا هنا مليون دو درهم. دونك هنايا في البي بي اوتوماتيكمون لو ديفيسيت كوميرسيال اللي غيعطيوني دو اون بيان اي سيرفيس. راه كتبوها لك، ما كتبش لك ديفيسيت كوميرسيال بوحدو، باسكو اللي كتب لك ديفيسيت كوميرسيال بوحدو سا كونسيرن كو لو بيان. هنايا ملي كيكون لو بيان سيرفيس كيزيدوا لكم هاد لانفورماسيون اون بيان اي سيرفيس. دونك كاينين قواعد اللي كنخدموا فيهم بلي بيان، وكاين القواعد اللي كنخدموا بلي بيان اي سيرفيس. امتى كنخدموا بلي بيان، امتى كنخدموا بلي بيان اي سيرفيس؟ راه ركزوا معايا. مشاو القواعد اللي عندهم علاقه نقولوا لي نتوما لي زانديكاتور دو كوميرس انترناسيونال. ملي تنبغيو نحسبوا لو طو دو كوفرتور سي توجور لي بيان، لي زيكسبورتاسيون ديال لي بيان على لي زامبورتاسيون ديال لي بيان. ملي تنبغيو نحسبوا لو سولد كوميرسيال سي exportation des biens ناقص les importations des biens. ملي كنبغيو نحسبوا les forts à l'exportation c'est les exportations des biens et services مقسوم على le PIB fois 100. ملي كنبغيو نحسبوا le taux de pénétration كنشدوا les importations وكنقسموهم على PIB. هنايا العكس، ما كنديروش بلس اكس موان ام، نو كنديرو موان اكس بلس ام. alors le marché intérieur moins les exportations des biens et services plus les importations de biens
et de services. Le taux de pénétration, alors là, les exportations et les importations de biens et de services. Alors la moyenne des échanges sur deux, le PIB fois 100, le degré d'ouverture. Le degré d'ouverture, c'est un indicateur de les biens et les services. La moyenne des échanges, c'est-à-dire les exportations de biens et services, plus les importations de biens et services sur 2 et le tout sur le PIB fois 100. Donc, il faut faire attention quand est-ce qu'on travaille les biens et services et quand est-ce qu'on travaille qu'à travers les biens. Quand on les biens, le solde commercial, le taux de couverture. Donc, le PIB, les biens et services, le taux de pénétration, c'est biens et services, l'effort à l'exportation, et biens et services, ainsi que le taux de pénétration et le degré d'ouverture. Le degré d'ouverture, c'est les biens et les services. En ce qui concerne le terme d'échange réel, TER, que les biens et non pas les biens et les services. Donc, les indicateurs de commerce, il y a le PIB, le PIB ou le PIB en ce qui concerne les indicateurs de commerce, les biens et les services. Alors, les autres indicateurs, les films que les biens, alors, le PIB, le taux de couverture, les exportations des biens, les importations des biens, le PIB. Par exemple, le solde commercial, c'est les exportations des biens, les importations des biens. Ça ما عندهاش علاقه بالPIB. TER تا هو كنشدو la valeur des exportations et le volume des exportations مقسومه على la valeur des importations sur le volume des importations et le tout fois 100. لاحظتوا هنا ما عندناش الPIB donc كناخذوا que les biens. Alors القاعده اللي فيها اي les biens et services كنستعملوهم là où il y a le PIB في les indicateurs de commerce du commerce extérieur. Mais en ce qui concerne la balance de paiement, راه عندكم un seul solde à calculer, le solde de transactions courantes, اللي كناخذوا le solde ديال les exportations, le solde, le solde des biens, زائد le solde des services, زائد le solde ديال les revenus. Bien sûr, في هذه الحالة هذه إلا عندنا le solde ديال les biens et les services, c'est-à-dire ici ils font référence بأن le solde اللي عطينك c'est un solde commercial de biens et de services. أما le solde commercial tout court كنعنيو بها بأن il s'agit que des biens. كنتمنى ان نكون جاوبت لكم على هذا السؤال. الا ما كنتش واضح اكثر قولوها لي باش نزيد نعاود نشرح لكم في دوطخ فيديو. الله يعاونكم، ا تري بيانتو.